زي ما انتم شايفين يا جماعة. انا كنت ناصب الفخ، طلعت لقيت يمامية هي فخ مسكها من الفخ اللي احنا عاملينها، والفخ التاني فوق اهو زي ما انتم شايفين قفل على الفاضي. تقريبا هي دخلت بطريقة غلط، انا ما كنتش موجود، فهنسلكها دلوقتي. وهشرح لكم برضو، هنسلكها وهشرح لكم هي بتمسك ازاي. زي ما انتم شايفين الخية في رجليها اهيت، شايفين الخية يا جماعة. وادي المسمار، وادي هوريكم على الفخ التاني دلوقتي بعد ما ايه. خليكم معايا. بعد ما بنسلكها ادي فخ نفس الموضوع، بس طبعا المفروض هنا الفتلة دي تكون معدية من فوق كده، فالطار بيجي يقف